السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشارك معكم طريقة ديال تشرميل ديال الزيتون الاسود وكذلك الزيتون الاخضر بجميع المراحل ديالو، وغادي نشوفوا كذلك طرقات ديال الحامض بطريقة فعالة وناجحة 100%. دخلوا القناة ديالي، تابعوني وشوفوا الفيديو من الاول للاخر، وشوفوا فيديوهات ان شاء الله غادي تعجبكم. وشكرا لكم، وما تنسوناش من لايك وكذلك من الاعجاب، وشكرا لكم.